السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان والأخوات، كنشكركم على التتبع ديالكم. خوت اللي مازال ما فعلش الجرس ينزل اسفل ويفعل الجرس باش يوصل كل ما هو جديد، وعطيوني اخوت اللايكات ديالكم. ومهم كنشكركم بزاف. اجيو غادي نشوفوا كيف كيتم استقبال ديال الفريق الهلال السعودي بمطار سلا والرباط، ونشوفوا كيفاش كتمر الاجواء تما وحسن الاستقبال وحسن الضيافة. المهم خليكم معنا حتى نهاية. منذ على الساعة 3:30 التوفيق لوداد الكرة المغربية. كما قدم المنتخب الوطني يعني صورة مشرفة. احمد you take care. سيدي انا لا يحرم صاحب معنا. يلا خضروا لي عويناتكم، يلا شوفوا الحافلة كيفاش الشكل ديالها، وشوفوا مدينة الرباط والساله الجمالية ديالها، وبكل صراحة حسن استقبال رائع.